السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كاينه الدونتيل، شي حاجة زوينة بزاف، فيها التشناف ديالها مليحة وزواقه زوينه، ماشي داكشي اللي كيتباع بالعبار، يعني رطبه زوينه. هانتوما رطبه مليحه، هادي راه ما كتباعش بالعبار، كتجي كوبوات. هانتوما ها الباندا ديالها راه ما مقطعه ما والو، شفتوها؟ بالنسبة للتشناف ديالها كيجي زوين. هانتوما فيها التشناف، فيها كلشي مليح، فيها اللوينات، حتى الزواقه زوينه، الشناف ديالها fini، ماشي حتى الدونتيل ديالها رطاب زوين qualité، تبارك الله كيجي زوين صراحه. يقدر يدير تحت جلابه، يقدر يدير تكشيطه، المهم يعني دير فيها اي حاجه. كاين فيه 3 متر وكاين 2.5. كاين هاد الزواقه هادي متحنيت، ولكن الزواقه مختلفة عليها على الاولى. هاد الزواقه صراحة زوينة مليحة، هادشي حتى هي راه ماشي داكشي د العبار ولا شي حاجة، كتجي باندا ديالها شتيها، زواقه زوينة والثوب رطاب مليح. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كاينه الدونتيل، شي حاجة زوينة بزاف، فيها التشناف ديالها مليحة وزواقه زوينة، ماشي داكشي اللي كيتباع بالعبار، يعني رطبه زوينة. هانتوما رطبه مليحة، هادي راه ما كتباعش بالعبار، كتجي كوبوات. هانتوما ها الباندا ديالها راه ما مقطعه ما والو، شفتوها؟ بالنسبة للتشناف ديالها كيجي زوين. هانتوما فيها التشناف، فيها كلشي مليح، فيها اللوينات، حتى الزواقه زوينة، الشناف ديالها fini، ماشي حتى الدونتيل ديالها رطاب زوين qualité، تبارك الله كيجي زوين صراحة. يقدر يدير تحت جلابه، يقدر يدير تكشيطه، المهم يعني دير فيها اي حاجة. كاين فيه 3 متر وكاين 2.5.